أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كتاب الله أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كلام الله إعجاز كمثل الفجر قد بان، يروي القلب من ظمأ إذا ما كان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. وقال تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. صدق الله العظيم. اقتضت حكمة الله تعالى في إنزاله للقرآن الكريم أن يبين دائما أمر الفريقين، فريق المؤمنين الذين آمنوا بالله وبرسوله وباليوم الآخر وبكل ما وجب عليهم من الإيمان بالغيب، ثم صدق ما في قلوبهم من الإيمان، صدقوا بجوارحهم في العمل الصالح، فأتوا بالأعمال الصالحة بدءا من أعظم الأعمال وأحبها إلى الله الصلوات التي افترض الله عليهم، ثم استزادوا من النوافل فأتوا بالصالحات من الأعمال، سواء كانت في الصلاة أو في الزكاة والصدقات والتقرب إلى الله. وبين الله الفريق الآخر، فريق الكافرين الذين طغوا وتكبروا وكفروا بأنعم الله تبارك وتعالى. فدائما تجد الله تعالى إن ذكر فريقا يعقب ذكر الفريق الآخر. ففي سورة والسماء ذات البروج، سورة البروج التي ذكر الله تبارك وتعالى فيها أحوال قوم طغوا وتكبروا، ووصل بهم أمر طغيانهم وتكبرهم وعنادهم لله تبارك وتعالى ما قد علمتموه من قصة الأخدود، ذاك الصبي الغلام البسيط الذي آل على نفسه أن لا يبقى أحد من أهل مملكته وبلدته إلا أن يؤمن بالله العزيز الحميد، بل وقدم نفسه رخيصة لله تعالى حين أتى إلى الملك الذي عجز عن قتله حين بعث بجنود له مع هذا الغلام مرتين، مرة فوق أعلى الجبل فأسقطهم الله ورجع إليه، ومرة في وسط البحار ولجج الأمواج فأغرقهم الله، وأتى بنفسه برجليه إليه وقال له: إنك لا تستطيع قتلي حتى تفعل ما آمرك به، خذ سهما من كنانتي وضعه في كبد القوس وقل بسم الله رب الغلام وارمني به بعد أن تصلبني على جذع وبعد أن تجمع أهل البلدة كلهم أجمعين. وأهل البلدة على دراية بالقصة، وأن هذا الغلام يدعو إلى الله رب العالمين، وأن هذا الملك العاتي المتكبر الطاغي يدعو الناس إلى عبادته. كانت هذه قصة طويلة، ونهايتها أن الناس كلهم آمنوا بالله، فركب هذا الكافر العنيد على رأسه وأمر بالأخدود أن تشق وأضرم فيها النيران، وأمر بكل من لم يرجع عن دينه أن يرمى إلى هذا النار، وأحرق خلق كثير من المؤمنين في هذا النار، ظاهرها نار وباطنها ما ذكر الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. صحيح أنه امتحان عسير
حتى إن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا أن امرأة كانت تحمل غلاما لها طفلا صغيرا تحمله في ظهرها، فلما أرادت أن ترمي نفسها بالنار لأنها خيرت بين أن تترك دينها الذي آمنت بالله رب العالمين وبين أن تقحم نفسها في النار، فأرادت ثم تذكرت هذا الغلام الصغير فأشفقت له وتقاعست، فأنطق الله الغلام فقال: يا أمه اصبري فإنك على الحق، فرمت نفسها في النار في ظاهرها، ولكنها أفضت إلى جنات تجري تحتها الأنهار. وانظر إلى كلام الله العظيم حين يقول: ذلك الفوز الكبير. تأمل معي أيها المستمع وأيها المشاهد لي إلى أمر استعظمه وكبره رب العالمين، كيف يكون كبيرا؟ فوز سماه الله تعالى بالفوز الكبير، ذلك هو الفوز الكبير، ذلك الفوز الكبير. وآيات أخرى: ذلك الفوز العظيم. إن هذا هو الفوز فعلا، فوز ما بعده فوز. الفوز أن تفوز بجنات تجري تحتها الأنهار، إن وطئت قدمك تحيا ولا تموت، تشب ولا تهرم، تصح ولا تسقم، تنعم ولا تبأس. أشبهت هذه الآية التي في سورة البينة: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، والبرية أي الخليقة من برأهم الله. ولذلك استدل بعض أهل العلم على فضل المؤمنين صالح المؤمنين وصادقيهم على تفضيل المؤمنين البررة الصالحين على كثير من ملائكة رب العالمين، لأن الله قال: أولئك هم خير البرية. خير البرية خير الخليقة، هذه تزكية من رب العالمين. وبما نال هؤلاء بالإيمان والعمل الصالح: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات متلازمان لا يفترقان، الإيمان بالله والعمل الصالح، فمن أتى بهما أفضى إلى الفوز الكبير في الجنة، وأفضى إلى الخيرية عند رب العالمين، فشمل نعيما في الدنيا من لذة المناجاة لرب العالمين والتلذذ بطاعة الله تبارك وتعالى، وأفضى هذه الجنة إلى جنة الآخرة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم من عباد الله الصالحين الذين آمنوا بالله وعملوا الصالحات فأفضوا إلى الفوز الكبير. وصلى الله على سيدنا محمد البشير النذير وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. ومن يتلوه أحياهم وأبعد